سلام، كي راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير، والفيديو تاع اليوم يلقاكم كاع بصحة جيدة. قبل ما نبدو الفيديو نتمنى ان شاء الله النجاح اللي راهم يفوتوا في البكالوريا، ان شاء الله ربي يوفقكم وربي ان شاء الله كاع ما يخيبكمش. وتاني النجاح تاني لبنتي فوتت ال BEM، نتوما تاني الله ينجح كاع وليداتكم. راكم تشوفوا la voix تاعي كي راهي. انا كي قرب ال BEM تاع بنتي ça y est وليت، شوفوا مازال فيا ديك ال choc والخلعه تاع كي كانت بنتي تفوت في الباك شا صرالها. alors قضبني واحد الخوف وواحد stress، الله يبعدها عليكم و ça y est. المهم حبيباتي كنت لاهية معاها، راكم عارفين ماشي حاجة سهلة، والعيا ولا يدور، ولينا ما نرقد، وليت انا ما نرقدش نخاف يفوتها الوقت. سبحان الله، هذه هي الام. ومع التالي دار علينا كاع داك العيا وكل شيء، وهذه هي. المهم حبيباتي غادي نشارك معكم واحد التحضيرات تاع عيد الاضحى، ان شاء الله عواشيركم مبروكه وربي يدخلها عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. المهم حبيباتي غادي نشارك معكم واحد التحضيرات غادي نديرهم. كاين اللي يعجبهم هاد الروتينات تاع التحضيرات وكاين اللي ما يبغوش. المهم هادو يكونوا تستحقيهم كاع دائما، ماشي غير للعيد. المهم حبيباتي هنايا غادي نبدو بالطوماطيس، فورتها راكم تشوفوا ما درت لها حتى اضافات لا توابل لا والو، غسلتها مليح وفورتها وخليتها بردت. شفتوا القشرة تاعها قعدت هكا تنقلع غير وحدها. كاين شوفوا هكا الطوماطيس خيروها كي تبغوا ترحوها كيما هكا، شوفوا هذيك اللي جاية طايبه، بصح انا خيرت تكون حاجة شابه، ما نبغيش هذيك اللي تكون شوية مدباله وكل شيء. شفتوا كي وريتها لكم صحيحه زعما شاده روحها، ماشي puisque غادي نديرها في ال congélateur نصيبها. راكم عارفين مع التال مع العيد وكل شيء كاع الخضاره يرفدوا صوالحهم ما يحطوش، وتستحقي هكا ديري كيما هاد ال jetable، ديري هكا واحد في الشوربة، في حريره، تستحقي ديري في الدواره، ما تحصيش نتيا فاش تبغي ديريها، ديريها في فلفله. كل وحده انا عطيت لكم كفكرة و ça y est. الخطرة الجاية ان شاء الله ن partager معاكم تاع البيتزا تاني، تجي بزاف شابه، انا دائما نعتمد عليها. بصح هكا الطوماطيس هذه نبغي نطيبها كي تكوني حاصله ولا ما تلقيش شكون يشري لك ولا تصيبيها، عمرتها في هاد الكيسان jetables ونديرها في ال congélateur، voilà كيما هكا، ونديرها في ال congélateur تقعد لك 15 يوم 20 يوم، ماشي ما نديرش quantité كبيرة قد كيما نقولوا حنايا اللي تقعد لي عام. وشويت هذيك الفلفله، شتو انا نبغي نشويها على الطاجين، نبغي هذيك ريحه الشوا، هذيك ريحه الجمر هذيك نبغيها فيها. درت الفلفله الحمراء ودرت الخضراء وشويت تاني الحار، غادي نديرها في ال congélateur تاني نستحقها للعيد. وما خليتش الطوماطيس اللي باش نشويها نديرها مع الفلفله، هي درت غير هذيك اللي مرحيه. قلت لكم علاش تصيبوها، والله لا تصيبوها، كيما قالك كي الحسنة. ودرتها من الفوق هنا تاني، ما درت لها حتى اضافات لهاد الفلفله، ما درت لها والو. كي نبغي نجبد نطيبها، راكم تشوفوا درت غير 3 تاع القوابس تاع العيد، هذوك اليامات تاع العيد. وهنا القابصه تشد لي انا كيما بناتي الفلفله ما عندهم حاجة فيها، يذوقوا برك هكا، ماشي عزيزه عليهم. بصح المسيو يدير فيها رايه، surtout كي تكون حارة. ودروك كي راني ندير فيها هكا بانت لي باللي غير هكا بالخبز وناكلها، ديري لها غير شوية زيت زيتون وناكلها. ودرت فوقها هكا زوج حبيبات تاع الحار ون congeler ها. voilà ان شاء الله هاي يعجبكم هاد التدابير. كنتم تشوفوا كي راني la voix تاعي انا، شوفوا قنطه ولا حاجة ولا اي حاجة، la voix تاعي قرزيه تروح لي، la voix كاع تروح. هي هكا باش تولوا تعرفوني. هذاك الحار اللي شتوه تحت في القابصه، ما درتهش، ما غاديش نديره في ال congélateur parce que درت واحد فوق واحد وخليته غير هكا في الفريجيدير، كل يوم يجبد يدير مع الزيت زيتون وياكل. وتاني وجدت الجلبان نقيته، وشوفوا غير دير انا نفوره كيما هكا، شوفوا غير يتبدل لكم اللون تاعه كيما يقولوا غير التعقيم يتعقم. طفوا عليه قلعوهم التفوار، طفوا عليه وخلوه يبرد وديروه في الاكياس. كم تشوفوا درت غير زوج، déjà عندي زوج واحد اخرين. وجدت تاني المعدنوس، شللته مليح، خليته حتى نشف لي كتر لي، ما خليتهش بهذاك الماء تاعه، parce que كي ديروا تخلوه بالماء تاعه ما ينطحن لكمش مليح، ما يولي لكمش مليح. alors de préférence درته في كسكاس، قلعت له كاع دوك العيدان تاعه، ما درتش. ما درتش الاغصان تاعه. شفتوا الاغصان اللغة العربية والله العظيم العيا هذا، والله غير العيا. شفتوا شحال طولت عليكم هاد الخطرة، الله غالب سمحوا لي والله ماشي من عادتي. كاع اللي سقساو عليا في الانستغرام جاوبتهم وكل شيء. voilà شوفوا كي يجي مطحون تستحقيه تاني تصيبيه. كم عارفين انا القزبر والمعدنوس ولاو يخسروا لي، بصح كي وليت ندير هذه الطريقة القزبر غير ندير حزمات حزمات هكا للشوربه ونرميهم، بصح المعدنوس نطحنه. وجدت تاني اللوبيا خضراء قطعتها كيما هكا تاني، غير تشد ترفد لكم هذيك التفويره طفوا عليها الغاز، ما تخلوهاش تطول لكم غير على جال التعقيم، وخليتها تبرد. voilà خليتها درتها هكا، درت سني ودرت السربيته وطيت لها وقتها وخليتها تبرد. voilà هنا اللوبيا خضراء تاني عندي كمية شوية كبيرة، عندي هنايا قريب 2 كيلو. تصيبوها هكا ديروها مع اللحم ولا تلقاوها. ما تنسوش حبيباتي تشرو هنا، كي شريت les sacs congélation، ما تنسوش تاني تشروهم. كيما الدقيقة التالية تقولي له ما شريت، يا ويلك يشبعك هضره، يقول لك هل les sacs congélation نسيتوهم. شتو des fois حنايا ننسو، والله شقدنا ما ننسو. شريت ثاني شوية تاع les épices، déjà كان عندي ما شريتش حاجة كبيرة. شريت كيري هكا نعطيكم اللي تكون ناسيه نفكرها. شريت كيري تاع اللحم، كروية كبابه نستحقها للعصبان ولا الدواره، وسكنجبير، كركم، فلفله حمراء تاني تستحقوها للحم. هذا ما شريت. voilà شريت غير 20 mille 20 mille 20 mille. وهنا درتها في هذوك les boîtes تاني، ما درت لها حتى اضافات، ما درت لها لا ملح لا والو. هنا لا بغيتو نتوما ما بغيتوش ديروا الطريقة تاعي تفوروها، تبغوا تغلوها، كي تغليها directe ديريها في كيما درتها انايا في السني، ديري سربيته خليها تنشف لك، يليق هذيك اللوبيا ما تكونش فيها قطرة تاع الماء. voilà ما تكونش فيها الماء وخليها تنشف لك، عطيها وقتها، ومن بعد ديريها في les boîtes كيما هكا congélation، ولا تبغي ديريها في الاكياس بلاستيكيه وتشد لك. voilà تجي بنينه اللوبيا خضرا كي ديروها باللحم، تجي شابه كيما قال لك. الله يقدرنا هاد الخطرة الكباش غاليين، كل عام راهم غاليين، ماشي غير هاد العام، كل عام راهم غير يزيدوا، راهم غير يزيدوا. voilà شوفوا وهذيك la tomate concentrée تاعي بعد ما تكونجلات لي، voilà ما شدتليش بزاف وقت باش ما تكونجلات، بغيت نوري لكم برك هذا مكان. قلعتها من هذوك الاكياس، تبغوا تخلوها في الاكياس ديروها. انا علاش قلعتها؟ باش نديرها كاع في هذاك القابصه واحدة في rangement واحد باش ما يديليش البلاص. تبغوا تخلوها هكا في هاد les كيسان jetables وديروها فوقها سيلوفان ولا ديروا sac congélation ولا غطوها باش ما تتبدلكمش الريحة تاع ال congélateur ولا تاع الفريجيدير. مع غادي ديروا اللحم وكل شيء. قولوا لي غير شيحتك راكي مريضه وراكي غير قر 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 قر، راكي غير تهادري تهادري والله. voilà تجي شابه وتنقص عليك التعب، تنقص عليك كيما الخدامة ولا تنقص عليك شعال من حاجة. وما تنسوش الحمص تاني تنفخوه، تبغوا طيبوه تبغوا تخلوه كيما هكا. انا ما طيبتهش خليته خضر باش parce que جاي طياب. شوفوا غير نديره يطيب، تسحقوه للعصبان وتستحقوه تاني للدواره. والله لهاد التحضيرات كيما هاك ينقصوا عليك بزاف التعب، وتلقيهم تجي من الخدمة الخدامات تجو عيانين ولا ما تلقيش des fois ديري فطور مع الحمان راه جاي تعجزي هكا باش تخرجي ولا توجدي كيما قالك. شوفوا غير هاد اللي وجدتهم ما بين شوية الفلفله ونقيت الجلبان ونقيت اللوبيا، شدتني الوقت مع المعدنوس ثاني شد الوقت. هذاك الكمية اللي شفتوها تاع المعدنوس، كانوا عندي زوج، شريت زوج تاع القضبات. وهنايا لقيت هاد البسينات، شكون اللي كل عيد تبغي تشري البسينات؟ في الحق الصح ما كنتش غادي نشري، لقيت واحد مسكين يبيع فيهم ذوي الاحتياجات الخاصة، في الكرسي قاعد يبيع فيهم 25 mille 25 mille. هي قلت له اعطيني ندي عليك، هذه هي وهذا هو، وانا البسينات راهم عندي هنا. حبيباتي اللي يبغوا الوصفات، هنا شريت الكبده تاع الدجاج، انا نبغيها تاني بناتي يموتوا عليها. درت لها شوية تاع المعدنوس ودرت الفلفله حمراء. تجي بزاف بنينه. تبعوا هذه الطريقة والله لا تجيكم بنينه، اللي ما تبغيش تاكل الكبده تاكلها. ودرت الفلفل الكحل وشوية تاع الكمون، ودرت الثوم. voilà الثوم هذا déjà كان موجد عندي. حضرت معاكم الوصفة. تطحنوه وديروا له غير الزيت وشوية تاع الملح، وهذا ما كان ماشي حاجة كبيرة، بصح يشد لي، يقعد شبه ويشد لي في الفريجيدير، يقعد لك عام ما يصرى له والو. ودرت شوية تاع الزيت، هي الكبده تبغي شوية تاع الزيت، وخلطتها مليح. كبده نقيتها مليح، غسلتها، درت لها شوية تاع الخل ونقيتها، و bien sûr درت الملح. voilà شوفوا، وغطيتها، خليتها شوية un bon moment هكا، ريحت واحد الساعة قد اللي تشربت لي هذوك les épices مليح. درتها الطيب وقليت لهم les frites. شكون اللي تبغي هاد الطريقة تاع les frites؟ سيوها وردوا لي الخبر. تقلوا معاها الحار يجيكم بزاف بنين. شوفوا هنايا هذيك الكبده بعد ما طابت لي مليح مليح مليح، طابت وطابت طابت ça y est، كي شغل طابت كاع، كي شغل هكا كي دقت حبه كانت طايبه. تمرقوا، ديروا الماء. voilà الماء bien sûr تكون حامي، انا درته كان دافي parce que الحمان راه بالخف غلات لي. voilà شوفوا كي تجي شاب، تجي بنينه. اللي يبغوا يديروا les sandwichs لولادهم ولا تاع الكبده، خير ما تروحي تشري لهم من برا، تجي حاجة شابه. شهيتكم في الجنه. voilà زدت قليت لهم البطاطا ودرت السلطة وشريت كاع الالوان تاع الزيتون، شريت هذا، شريت تاع الزعتر، شريت هذاك اللي على الجمر. قلت له الزيتون لا غالب العيد يبغي الزيتون، تزوقي به، ديري سلطه، ديري اي حاجه. مازال ما بديت الحلوة تاع العيد. انا الحلوة تاع العيد ندير غير طورنو وندير صابلي، هذا ما ندير. هذا هو حبيباتي الفيديو تاع اليوم راه في النهاية. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، نتلاقوا في فيديو واحد اخر. بسلامة.